تما عند موحى. هيا c'est bon، راني كان عندي اليوم cours في la fac، نشوف كيش ندير ونعاود لك. انت تسكن في العاصمة خيي. راني في الطريق ترى قالت يعني لا بالي راني في l'agression ولا. ربي اختي، ربي ربي ربي. واش اخويا؟ واش اموح؟ ça va خيي؟ لاباس اخويا؟ ça va؟ واه؟ راني جيت معاك الزنيقة حبوا يجريسوني. وين بالينا واحد غاشية قاعدين تما ما فهمتش انا. لا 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 c'est bon لا بالي. دوك نكونفيرمي لك ونشوف. هو اللي حاب يجريسيني. إيه دوك نقصر معاه. ها ما ينوضو هما. دوك نشوفو دوك. هيا d'accord صح.